صباح الخير. حاس حالي عم خونكن إنه لسه ما عرفتكن على الجردون الجديد اللي صار بالعيلة. قولي قولي صباح الخير، قولي صباح الخير، يلا قولي صباح الخير. أنا بعرف إنه صار وضعية أهل الكهف، أنا صار لي فترة، بس ولا صار وضعية أهل الكهف وقاعد ومطول دقني ومتخانق مع الحلاق وكيرة بالمدرسة واكتئاب، وأنا مع هيك بس لأنه كيفكن؟ صباح الخير. okay، حسب التشخيصات العلمية بتقول إنه هذا الإنسان بيكون مريض بمرض اسمه حمدونة بلبن، عندما يستبدل البشر بالقطاط والكلاب. تلميذة وكيرة وعنتور. وصباح الخير سلام. صباح النور حبيبتي انت. أنا عندي كتير طواقي، ما كنتوا عم تحكوا هاي الطاقية وعم تظلموها، بس هي شو ميزتها؟ كل الطواقي للشمس، هي للبدر إذا طلع عليك. فكرة انتو جماعة عم تلهوني، عم تلهوني. أنا زلمة فنان ومشغول وما عندي هالفراغ بالحياة. أعياد بيروت، اهدن، مهرجان العلمين، تور تونس، كل حفلاتنا الجاية ناطركم فيها، أنا نولع ولا بقى تلهوني. Bye.